هنشرح عظمة هي تعتبر أطول عظمة في جسم الإنسان، اللي هي عظمة الفيمر. يهمني في العظمة دي إن أنا أعرف مكانها. هي موجودة في الثاي ما بين الهيب جوينت اللي هو مفصل الفخذ والني جوينت. الفيمر طولها الافريج تقريبا 45 سم، وبيقولوا لو ضربنا طولها في 4 هنجيب طول، يعني طبعا هي الافريج 45 بس أنا ممكن ألاقي الطول أقل أو أكتر، فلو ضربنا طولها في 4 هيطلع طول البني ادم هو صح كان قد ايه؟ شافت. الهيومرس كانت الهيد والنك والشافت خط واحد، لكن بالنسبه للفيمر لا، في انجل ما بين النك والشافت اسمها نيك شافت انجل. طيب تعالوا نتكلم على حته حته. اول جزء نتكلم عليه اللي هو الهيد. دي الهيد اوف ذا فيمر، طبعا سطح سموث زي ما انتم شايفين. دايركتد ايه؟ رايحه للهيب بون، يبقى دايركتد ميديالي وابورد وفورورد، 3 اتجاهات. وحجم الهيد هنا هو غير حجم الهيد في الهيومرس. هنا more than half of a sphere، يعني محتاجة أقل من نص كورة عشان تكمل تبقى كورة كاملة. بعد ما عرفنا إنها سموث وإن هي الارتيكولار سيرفيس في الهيب جوينت وإنها دايركتد ميديالي وفورورد وابورد، هنجي في السنتر بتاعها نلاقي فيه حفرة تقريبا، ما بنقولش في السنتر بالملي يعني، في السنتر بتاعها فيه حفرة هنا اهو، اللي هي دي اسمها فوفيا. ودي هنعرف ان في ليجمنت هتمسك فيها بعدين لما ناخد الهيب جوينت، بس دلوقتي نعرف ان في سنترال ديبريشن، حته منخفضه في السنتر بتاع الهيد، ودي بيسموها ايه؟ بيسموها فوفيا. بعد الهيد طبعا هتيجي النك، والنك اللي هي المنطقه دي للشافت، الحته دي، ودي طولها حوالي 5 سم. وواضح ان النك بينها وبين الشافت في انجل، الانجل دي بتتراوح من 110 ل 140 درجه. الانجل اللي اسمها نيك شافت انجل، هي هتبقى اقل في الفيميلز، في الستات بتبقى اقل، في الاطفال بتبقى اكتر درجه. يعني الرينج ده بيبقى الفيميلز اقرب للرينج القليل. ليه؟ عشان كل الانجل دي لما تقل الابر اند اوف ذا فيمر تبعد عن الابر اند اوف فيمر الناحيه الثانيه. يعني لو احنا تخيلنا ان الهيد دي الانجل دي اكتر كده، هتبقى الابر اند اوف فيمرز قريبين من بعض، وده مش مطلوب في الفيميل لان الفيميل عندها البلفس اكبر. طيب ايه اللي يبعد الابر بارت بتاع الفيمر عن بعضه؟ الانجل دي انها تقل. عشان كده الانجل دي بتبقى قليله في الستات في الفيميلز، واكتر في الاطفال والميل، افريج بين الاثنين، اسمها نيك شافت انجل. والانجل دي لو زادت، لو كانت زياده، بتبقى حاجه اسمها كوكسا فالجا، ودي غالبا بيتولد الطفل وعنده الهيب جوينت مخلوع في حاله الكوكسا فالجا اللي هي انكريزد انجل. ديكريزد انجل بقى ممكن تحصل لو حصل كسر في النك، فتلاقي ان النك نزلت لتحت بالعرض اكتر، وبالتالي الانجل دي ايه؟ قلت، ودي بيسموها كوكسا فارا. يبقى كوكسا فالجا، كوكسا فارا، دول تو فيتشرز او تو ابنورمال فيتشر للانجل دي. كوكسا فالجا يعني الانجل زياده عن اللزوم، ودي الطفل اللي عنده كونجينيتال انومالي فيه الانجل دي واسعه قوي، يعني الهيد اقرب لانها تبقى على لاين مع الشافت، بيبقى المفصل مخلوع، بيتولد الطفل وعنده المفصل مخلوع، حاجه اسمها congenital hip dislocation. تمام؟ لكن الانجل قليله يبقى غالبا دي بتبقى حاله ايه؟ حاله كسر في النك، والنك بقت هوريزونتال مش مايله زي هنا، بتبقى مور هوريزونتال، فتلاقي الانجل بقت قليله اقل من 100 نتيجه كسر طبعا. نيجي بعد كده الجنكشن بين النك والشافت فيه ايه؟ يقول لي من قدام في راف لاين اللي هو ده، وهنعرف ليه اسمه انترتروكانتريك لاين. اوكي، لان هو الطرفين بتوعه الابر اند جاي من حته اسمها جريتر تروكانتر، والجريتر تروكانتر ده عباره عن كوادرانجولار اليفيشن اللي هو ده، وده موجود على اللاترال سايد اوف ذا ابر اند عكس الهيد. الهيد ميديال، ادي الهيد وادي الجريتر تروكانتر. الجريتر تروكانتر موجود على اللاترال سايد اوف ذا ابر اند. الجريتر تروكانتر كوادرانجولار، ليه anterior surface اللي هو ده، وليه lateral surface اللي هو ده، وليه posterior surface اللي هو ده. طيب فين السطح الرابع ما دام كوادرانجولار؟ يقول لي هنركز كده على السيرفيس ده. السيرفيس ده اللي هو ورا صباعي، هشيل صباعي دلوقتي نشوفه، اسمه ميديال سيرفيس اللي هو ده. والميديال سيرفيس لو بصينا فيه هنلاقي هنا في حفره
اللي هي دي، الحفرة دي اسمها تروكانتريك فوسا. اوكي، وورا الحفرة دي يعني كده هنا هلاقي في سيرفيس هيستقبل 3 عضلات في الحتة دي. يبقى عندي حفرة وميديال سيرفيس. الميديال سيرفيس بتاع الجريتر تروكانتر ما هواش ريجولار، لا ده في حفرة وراها سطح. الحفرة اسمها تروكانتريك فوسا تستقبل عضلة واحدة، والسطح اللي وراها ده هيستقبل 3 عضلات، 3 تندونز لازقين في بعض ويجي يمسكوا هنا وهنعرفهم بعدين. يبقى الجريتر تروكانتر نعرف عنه ايه؟ ان هو لاترال في الابر اند اوف ذا فيمر، كوادرانجولار ان شيب، ليه انتيرور سيرفيس. ولو بصينا كده يبقى ليه لاترال سيرفيس، واللاترال سيرفيس عليه اوبليك ريدج بالمنظر ده، وهنعرف عشان مين الاوبليك ريدج ده. وبعدين بوستيرور سيرفيس هنا في الباك. الميديال سيرفيس بقى هو اللي فيه حفره، ميديال سيرفيس اللي مواجه للهيد، تروكانتريك فوسا وراها سيرفيس 43 ماسلز اتاتشمنت. طب ما دام في جريتر تروكانتر يبقى اكيد في ليسر. فين هو الليسر تروكانتر؟ اهو. والليسر تروكانتر مور بوستيريور على الميديال سايد ومور بوستيريور. لما تبصوا كده منظر امامي هتشوفوه بالعافيه، لانه هو مش ميديال، لا هو بوسترو ميديال من ورا اكتر. طيب الليسر تروكانتر ده شكله ايه؟ كونيكال، يعني القاعده بتاعته واسعه وهو طالع من الفيمر، كل ما يخرج لبره بيبقى نارو، وده شكل المخروط. بين التو تروكانترز الجريتر والليسر من قدام في لاين رف ريدج اسمه انتر تروكانتريك لاين، ومن ورا سموث وايد كريست اللي هو ده اسمه انتر تروكانتريك كريست. اهو بين الليسر، ادي الليسر اهو وادي الجريتر من ورا فروم بيهايند. وهنعرف عرفنا ازاي الفرونت من الباك. ممكن نبص دلوقتي مع بعض تحت في اللور اند، هلاقي ان اللور اند فيه فاصل ما بين تو بوني بروجيكشنز من اللور اند اوف ذا فيمر، لكن من قدام هما فيوزد مع بعض. فلما نبص كده من قدام ماسكين في بعض، لكن من ورا هيبقى في فاصل بينهم وهنعرف اسمها ايه. الفاصل ده بيقول لك كل ده باك بتاع الفيمر بما فيهم ده. طيب ده اسمه ايه؟ اسمه انتر تروكانتريك كريست، وده موجود من ورا بين التو تروكانترز. وده عكس مين من قدام؟ انتر تروكانتريك لاين اللي جاي من الجريتر للليسر تروكانتر. يبقى الابر اند لو احنا قلنا اسامي كده سبوتس، ايه دي؟ هيد، ايه دي؟ نيك. بين النيك والشافت في ايه؟ يقول لي في انجل كام درجه؟ 110 ل 140، 110 ل 140. هي فين؟ مين اكتر ومين اقل؟ في الاطفال هي اكتر رقما، وفي الفيميل هي اقل رقما، لكن الميل في الميدل رينج. بين النيك وبين الشافت عندنا 2 تروكانترز وبينهم حاجتين، حاجه من قدام وحاجه من ورا. التروكانتر الكبير ده موجود لاترال اسمه جريتر تروكانتر، وقلنا ان ليه انتيريور ولاترال وبوستيريور سيرفيس، وميديال سيرفيس فيه تروكانتريك فوسا، وليه تيب، دي قمته. التيب اوف ذا جريتر تروكانتر مايل لورا اكتر من قدام، ده التيب اوف ذا جريتر تروكانتر. بعد كده يبقى نشوف فين الليسر تروكانتر. ادي الليسر تروكانتر اهو، والليسر تروكانتر كونيكال ان شيب وما هواش ميديال. يعني لو كنا قلنا الجريتر لاترال، الميديال او الليسر تروكانتر نوت بيورلي ميديال، هو لورا شويه فيسموه بوسترو ميديال. بين الاثنين من قدام في لاين رف لاين اسمه انتر تروكانتريك لاين، ومن ورا في كريست راوندد وسموث، وده هيبقى اسمه انتر تروكانتريك كريست. above the middle of this crest هنلاقي فيه تيوبركل. التيوبركل دي هنا اهو بالظبط، ودي هتبقى اسمها ايه؟ كوادريت تيوبركل، اسمها كوادريت تيوبركل. بعد كده ننزل من الابر اند للشافت. لما نيجي نتكلم على الشافت هنبص من الجنب كده، هنلاقي ان الشافت نازل مقوس للامام كده انتيرور وكده بوستيرور. عرفت ازاي يا دكتور؟ نبص على اللور اند، شايفين الفاصل ده ورا، لكن ملتحمين ببعض من قدام. فنيجي هنا اهو نلاقي ان الشافت از كونفكس انتيروري، وده ليه وظيفه في البودي ويت ترانسميشن، انه بينقل الوزني قدام الني، ووزني او تقل وزني لما ينزل قدام الركبه بيخليها مفروده لوحدها، فيقلل المجهود المبذول من العضلات اللي بتعمل الاكستنشن في الني. بعد كده بنتكلم عن الشافت دون غير الكونفكستي الفورورد اللي قلنا عليها، بنقول ان هو ليه انتيرور سيرفس كامل من فوق لتحت. اوكي، وهنا هون على الجنب ده هيبقى ميديال ولا لاترال؟ ايه رايكم؟ السطح ده هيبقى ايه؟ ميديال. بصوا الهيد يبقى الاوبوزيت لاترال. طب هل في بوستيرور سيرفيس؟ هنشوف دلوقتي.
ان البوستيرو سيرفس موجود في التلت الفوقاني والتلت الاخراني، التلت الوسطاني لا. فلما نيجي نبص على الباك هنلاقي ان هنا في سيرفس بوستيرو سيرفس، هنا البوستيرو سيرفس بقى نارو قوي وبقى مكانه لاين هنسميه لينيا اسبرا، ويرجع تاني البوستيرو سيرفس يبقى برود هنا. طيب في الابر سيرد اوف ذا باك في عندي حاجه اسمها جلوتيال تيوبروستي، ودي نازله من الجريتر تروكانتر. جلوتيال تيوبروستي بتمسك فيها 3 عضلات، منهم عضله اسمها جلوتياس ماكسيمس، عشان كده سموها جلوتيال تيوبروستي. وبيلو الليسر تروكانتر في خط سبايرال نازل حلزوني كده، الخط ده اسمه سبايرال لاين بيلو ذا ليسر تروكانتر. السبايرال لاين ده لو احنا طلعنا بيه لفوق ولقدام هنلاقيه كونتينوس مع مين؟ ايوه مع الانترتروكانتريك لاين. يبقى الانترتروكانتريك لاين ده ميديالي بينزل تحت الليسر تروكانتر عشان يكمل از ايه؟ از سبايرال لاين. يبقى ده جلوتيال تيوبروستي لاترال، وده سبايرال لاين ميديال. بين الاثنين هنلاقي فيه لاين صغير هنا مكان ما انا برسم النقط دي. اللاين ده جاي من الليسر تروكانتر ورايح للينيا اسبرا واسمه بيكتينيال لاين، اسمه بيكتينيال لاين. بعد كده هنلاقي ان السبايرال لاين ده والجلوتيال تيوبروستي ده كونتينوس بيلو مع 2 ليبس من لاين خشن. ال2 ليبس دول اسمهم لاترال ليب، الخطين اللي انا برسمهم دلوقتي لاترال وميديال كده. لاترال اللي جاي من الجلوتيال تيوبروستي ماشي مع اللاترال ليب، واللي جاي من السبايرال لاين ماشي مع الميديال ليب. لايه بقى؟ لخط خشن. وخط خشن اللي موجود هنا في التلت الوسطاني على الباك اوف ذا فيمر اسمه ايه؟ لينيا اسبرا. لينيا يعني خط، اسبرا يعني رف. اوكي، يبقى اللينيا اسبرا يتكون من ايه؟ من 2 ليبس. lateral lip continuous above with gluteal tuberosity. medial lip continuous above مع السبايرال لاين. ننزل بعد كده للتو ليبس دول هنلاقيهم continuous مع 2 لاينز بيبعدوا عن بعض. التو لاينز دول اسمهم ايه؟ هنشوف دلوقتي اسمهم حالا، بس دلوقتي تخيلتوا معايا اللاينز دول اقل وضوحا من اللينيا اسبرا، يعني اقدر احسهم ما اشوفهمش. الاثنين دول اسمهم فيمورال كوندايلز. ده الميديال فيمورال كوندايل، لان لو بصينا فوق هنلاقي الهيد اهي، يبقى كده ميديال، يبقى ده ميديال فيمورال كوندايل وده لاترال فيمورال كوندايل. طب اللاين ده اللي رايح للميديال فيمورال كوندايل هنسميه ايه؟ ميديال سوبرا كوندايلر لاين. وده نسميه ايه؟ لاترال سوبرا كوندايلر لاين. وبين الاثنين هنا في سيرفيس اسمه بوبليتيال سيرفيس. بوبليتيال سيرفيس ده هيظهر في فصه ما ورا الني اسمها بوبليتيال فص، بس نعرف بوجود السيرفيس ده دلوقتي ان ده اسمه بوبليتيال ايه؟ سيرفيس. نيجي للور اند اوف ذا فيمر بقى اللي هي فيها ايه؟ فيها 2 فيمورال كوندايلز اهو. ال2 فيمورال كوندايلز دول واحد ميديال واحد لاترال. الميديال فيمورال كوندايل واللاترال فيمورال كوندايل من قدام كونتينوس توجذر بسيرفيس. السيرفيس ده بيركب عليه الباتيلا اللي هي الني كاب، بيركب هنا. اوكي، وهنلاحظ لو احنا بصينا من الجنب احط كده اهو الاقي ان الناحيه اللاترال دي اعلى من هنا. الباتيلر سيرفيس از مور انتيريور عند اللاترال بارت من الميديال بارت. هنعرف ليه دلوقتي لما ناخد عضله اسمها الكوادريسبس هنعرف ايه فايده ان اللاترال الانتيريور سيرفيس بتاع اللاترال فيمورال كوندايل مور انتيريور عن الانتيريور سيرفيس بتاع الميديال فيمورال كوندايل. ده المنطقه دي اكبر ومور انتيريور عن المنطقه دي اللي هي قدام الميديال فيمورال كوندايل. لو احنا فصلنا بينهم كده يبقى ده اللاترال وده ايه؟ الميديال فيمورال كوندايل. تمام. بعد كده هنشوف على الباك هنلاقي ان هم منفصلين عن بعض بفصه. نسميها ايه الفصه دي؟ نسميها انتر كوندايلر فصه. انتر كوندايلر فصه. اوكي، الانتر كوندايلر فصه دي بتفصل الميديال ده اللاترال عن الميديال فيمورال كوندايل، بتفصل اللاترال عن الميديال فيمورال كوندايل. طبعا بنتاكد من الهيد ان كده كل ده الميديال والناحيه الثانيه هيبقى اللاترال. جميل. هل الانتر كوندايلر فوسا كونتينوس فورورد؟ لا، هي موجوده بس من اللور والباك، لكن قدام مفيش. التو كوندايلز كونتينوس توجذر. نيجي بعد كده على السايد بتاع كل فيمورال كوندايل. ده اللاترال ولا الميديال؟ نبص فوق كده. لا، ده اللاترال، ده الجريتر تروكانتر، يبقى ده اللاترال فيمورال كوندايل. المنطقه العاليه دي اسمها ايبي كوندايل، لاترال ايبي كوندايل. وتحت اللاترال ايبي كوندايل في جروف اللي هو ده،
والجروف ده من الانتيرو بارت بتاعه من هنا بتطلع عضله اسمها بوبليتياس ماسل. تطلع عضله من هنا اسمها ايه؟ بوبليتياس ماسل. ده الجروف اللي بتمشي فيه العضله، والعضله دي هتمشي جوه الكبسول بتاع الني جوينت، يعني انترا كابسولار اكسترا ساينوفيال زي اللونج هيد اوف بايسبس. طب هل في ايبيكوندايل الناحيه الثانيه؟ ده الميديال ايبيكوندايل. والميديال ايبيكوندايل نتاكد ان هو الميديال، اطلع لفوق الهيد اهي، يبقى كل ده ميديال، يبقى ده الميديال ايه؟ ايبيكوندايل. بين الميديال ايبيكوندايل وبين الميديال سوبرا كوندايل لاين هنا في تيوبركل اسمه الدكتور تيوبركل، اسمه الدكتور تيوبركل. طبعا الحاجات دي ماسك فيها ماسلز وماسك فيها ليجامنتس وريليتد لنيرفز مثلا، دي اسمها particular features of the bone، ودي مكتوبه بعد كل عظمه. particular features دي ما تذاكرش دلوقتي، تذاكر بعد ما اخلص اللور ليمب، لان احنا هنحفظ حاجات مش عارفين هي ايه جايه منين، فبس نعرف اسامي العظمه، بس اسامي اجزاء العظمه. اوكي، لما نيجي بقى نشوف الفرق اللي فاضل ميكانيكالي بين الميديال واللاترال فيمورال كوندايل، هنلاقي ان اللاترال فيمورال كوندايل اللي هو ده more in line with the shaft، يبقى ده بيستخدم في البودي ويت ترانسميشن، وده مور ميديال تحت مين؟ تحت الهيد. فهنلاقي ان في لاين ما بينه وبين الهيد اوف فيمر، هو ده اللي بيحصل حواليه الروتيشن. فالفيمر لما بتيجي تلف بتلف حوالين لاين، اللاين ده فين؟ يقول لك الفيمر تلف كلها كده كده وترجع تاني كده. اللاين ده خط تخيلي من الهيد للميديال فيمورال كوندايل. اوكي، هو طبعا في الكتاب هيقول لك من الهيد للميديال سيرفيس اوف لاترال فيمورال كوندايل، بس تسهيلا احنا عارفين ان الفيمر بتلف حوالين الميديال فيمورال كوندايل. اوكي، فبنستخدم اللاين من هنا لهنا. الانجلز الاخرى اللي موجوده عندنا بالنسبه للفيمر غير النيك شافت، في عندي حاجه اسمها ديكلاينيشن انجل او انجل اوف فيمورال تورشن. المفروض لو خدت ترانسفيرس اكس في الابر اند اوف ذا فيمر جاي من الهيد للجريتر تروكانتر كده، وترانسفيرس اكس على التو فيمورال كوندايل يبقوا زي بعض نفس الهوريزونتال بلين. لكن لو نبص هنا الاول هنلاقي التو فيمورال كوندايل الاثنين نايمين على الترابيزه، يبقى هوريزونتالي اللاين بتاعهم في نصهم بارل للترابيزه. لكن هنا هنلاقي ان في سبيس تحت الهيد. لو كان مفيش فيمورال تورشن كانت الهيد والجريتر تروكانتر يعملوا زي الفيمورال كوندايل، لا الهيد والنيك طالعين كده من 5 ل 15 درجه، زي ما اكون عملت ايه؟ مسكت الفيمر وعصرتها كده، لفيت الابر هاف كانها طريه وعملت لها تويست، والتويست ده رفع الهيد من على الترابيزه. ده بيسموه انجل اوف فيمورال تورشن، ويتراوح من 5 ل 15 من 5 ل 15 درجه. والانجل ده يتلغي لو اتكسر النيك بتاع العظمه، لو اتكسر النيك بتاع العظمه هتلاقي الهيد ريحت على الترابيزه والانجل ده اتلغى، يبقى فراكتشر نيك ويل كانسل ذيس انجل. في انجل اخيره مع التيبيا. الفيمر بطبيعتها طبعا هنا في بلفس والابر اند مور لاترال، فالفيمر دايركتد داونورد وميديالي، مش ماهياش فيرتيكال، دي هنشوفها في رسمه انها دايركتد داونورد وايه وميديالي. وبقى التيبيا فيرتيكال. لو خدت خط على الفيمر وخط بين التيبيا هتلاقوا لاترالي في انجل بينهم، الانجل اللي بينهم ده قاسوها لو حوالي 172 درجه. الانجل دي ما بين اللونج اكسس بتاع الشافت اوف ذا فيمر واللونج اكسس بتاع التيبيا، الانجل دي هنا 172 درجه، واسمها انكلاينيشن انجل اللي هي ما بين اللونج اكسس اوف فيمر اند تيبيا. كده خلصنا الفيمر. المفاصلها ايه؟ الفيمر ليها مفصلين بس، مفصل فوق مع الهيب بون كده اسمه باسم الهيب بون، هيب جوينت، والمفصل الثاني مع التيبيا لوحدها يسموه ني جوينت، مش مع الفيمر يعني. اوكي، لكن الباتيلا مشاركه من قدام، يبقى الني جوينت فيمر باتيلا تيبيا، فيبولا لا، العظمه الرفيعه لا، يبقى ده ني جوينت تحت والهيب جوينت فوق. كده خلصنا الفيمر، والفيديو الجاي نشوف التيبيا.